عسلامة، مرحبا بكم البنات. جيتكم بوصفة جديدة. voilà، gâteau اليوم spécial، يحبوا راجلي، هذاك علاش عملته. ما عملتش gâteau Tiger، ما يستنوني في gâteau Tiger، ان شاء الله باش نعمله لكم. ونبداو بالمكونات. انا عملت كاس زيت، bon مش كاس كاس، نص كاس، كيف ما تشوفوا الكمية بالضبط عملوها. وعملت كاس الا ربع حليب وصبيت عليه سكر. voilà، المغرفه طاحت هوني. ما نجمتش بكري نتحدث برشا على خاطر عندي ولدي عم برشا في الحس وبوه هنا وصاحبه وكذا، عملت silencieux. تو هاني نعاود لكم في المكونات. باهي، هنا صبينا vanille، سكر vanille وخميره وخلطتهم مليح مليح، خلطتهم مليح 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 باش يتحلوا، sinon يكعبروا لنا وتجينا مكعبره الجاتو نتاعنا. حاجة واحدة بركة البنات انا نسيتها في الحكاية الكل، هي مش نسيتها، انا متاكدة اني صورت حكاية الميزان نتاع الفارينه قد عملت، اما فجاة الفيديو ما لقيتوش. voilà، اما الفارينه juste بعد الياغورت، جيت نعمل مغرفتين ياغورت، بعدها بالضبط نعملو بنفس المكونات هذوما وبنفس الميزان نتاعهم 6 مغارف فرينة. voilà، voilà، نبقاو ديما نخلط اللي تتحل معنا بالبدا ونشوفوها صافية ما فيهاش حتى كعبورة، نعملوها نكملوا بقية المكونات. voilà، هكا هوني عملت باش نعمل الياغورت. من بعد ال yaourt، juste بعد الياغورت بالضبط 6 مغارف فرينة. هكا انا متأكدة 100% اني عملت الفيديو، اما ما فهمتش كيفاش ما لقيتوش، تو ضاع لي ولا فسخت، خاطر انا فسخت حاجات، فسخت peut-être. هم بعد ما عملت الفرينة وكملت، حطيت اكثر من نص بشوي في ال moule نتاعنا. ال moule هذاك انا ديما نحب نعملو بال papier، باش ما تشدليش من لوطه، و نخلو الربع ولا اكثر شوي في الكسرونه اللي خلطت فيها ولا في الصحفه البلار نتاعك، وتزيد عليها النستلي هذاك. voilà، تزيد عليها هذاك. على فكرة السكر راني ما حطيتش برشا على خاطر النستلي هذاك déjà حلو مش normal، هو نتاع قهوة، هو هذاك حلو مش normal. c'est pour ça السكر عملت النص نتاع الدوزه نتاع السكر، يعني كنتش نعمل 100 غرام، عملت 50 بركة وكملتها شوكولا من النوع هذا، يعني الخلطة الثانية زدت عليها شوكولا. او الشوكولا هذه راهي حلوة البنات، نعاود لكم. et voilà، كملت حطيت النص الاخر وهكا. انا ولدي يحب التفاح ولا شيء هذايا في الجاتو، حطيت فيه تفاح. اليوم عملته ما عملتش كعبة raisin. استنوني في ال gâteau Tiger على خاطر اليوم بالطبيعة ماهيش مخلوطه الجاتو على خاطر هي بالشوكولا، هذاك هو لونها. ان شاء الله Tiger ونعملوا البيش مع بعضنا ان شاء الله. جات محسوب beige. voilà، حطيتو. voilà البنات، هذه هي وصفتنا لليوم، وكيف ما قلت لكم الفارينة 6 مغارف juste بعد الياغورت، وتخلط مليح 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 مليح، وتحط الربع، تخليه على جنب، واكثر يعني اكثر من نص تحطهم البقية في ال moule نتاعك، ويكون معمول بالزيت. voilà، ان شاء الله تكون الوصفة عجبتكم، وما تنساوش like subscribe وتضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. ومرحبا بكم، و désolée على كل مرة هكا pas mal de fois ننسى حاجة يعني. voilà، سلام.